السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. في فيديو جديد النهاردة هنتكلم عن مفهوم الاف كونديشن والاوبريتورز. مبدئيا كده احنا عندنا في البروجرامينج او في الكود حاجة اسمها اللوجيك جيتس. هي عبارة عن ايه اللوجيك جيتس دي؟ عبارة عن اند وور ونوت. هنعرف بنستخدمهم ازاي وفي ايه بالظبط دلوقتي مع الاف كونديشن. وعندنا عمليات مقارنة زي الأكبر من الأصغر من والإيكوال إيكوال أو اللي يساوي. فدلوقتي احنا عندنا العمليات دي مهمة جدا ان احنا نفهمها، عشان من خلالها هتقدر تسهل علينا حاجة اسمها الاف كونديشن. طب ايه بقى هي الاف كونديشن دي؟ دلوقتي احنا كبني ادمين بنقدر ناخد قرارات. ازاي؟ هتقول لي في دايما بيبقى شرط عشان تاخد القرار. لو حصل كذا اعمل كذا، ولو حصل كذا اعمل كذا، او لو ما حصلش كذا اذا هيحصل كذا فاعمل كذا. طيب ايه بقى اللي انا بقوله ده، او ازاي يتفسر في الكودينج او في البروجرامينج؟ عن طريق حاجه اسمها if condition. فانا بقول له مثلا لو انا عندي variable، الفاريبل ده نسميه مثلا x. الفاريبل ده بيساوي قيمته واحد. عايز اقول له انا بقى والله if الفاريبل ده equal واحد، do او اعمل print مثلا ايه هلو. تاني بقى عشان نعيد السنتكس ونفهم ايه اللي احنا كتبناه ده. تمام. لو لا اف الشرط اللي هو قوسين عاديين وبحط جواهم الشرط. تمام. بقول له اكس ايكوال. استخدمنا هنا بقى عمليه من عمليات المقارنه. هنا مش معناها ان الاكس بتساوي واحد، هنا معناها الاكس هل تساوي واحد، ده سؤال. فساعتها نفتح قوسين المجموعه دول ونحط الكود اللي عايزينه يتنفذ لو الشرط ده صحيح. تمام. تمام. طيب لو الاكس بقى بتساوي 2، في الحالة دي الشرط بقى غلط، فهل ده هيتطبق؟ لا. في الحالة دي انا عندي حاجة اسمها elif او else if. تمام. برضو بفتح قوسين عاديين عشان احط جواها شرط، وبعد كده قوسين مجموعة عشان يتنفذ كود. ونفترض ان احنا هنحط البرنت هنا بس نكتبه بدل هلو عشان نميز خليها عبد الله. تمام. يبقى لو اكس بتساوي واحد، وده غلط، هي مش بتساويه فعلا، كان هينفذ ده لو هو صح وهو غلط. اذا لو الاكس تساوي 2، نفذ ساعتها مين؟ اللي هنا اللي هو عبارة عن ايه؟ برنت عبد الله. طيب لو الاكس بقى ما بتساويش ولا واحد ولا 2، وانا مش عارف هي بتساوي ايه، او اليوزر اللي هيدخل لي هي بتساوي ايه، ففي الحالة دي اقول له خلاص إلس بقى. اذا لو هي ما بتساويش حاجة من دول خالص، نفذ اللي هيحصل هنا، نفذ الايه البلوك في كود ده، ونفترض ان احنا نكتب فيه ايرور. فاصبح عندي ان انا اقدر اعمل في الكودينج عندي او في البروجرامينج عندي قرارات. هتقولي طب الالس اف دي انا مش ممكن اقعد اقول الس اف. لا ممكن اقعد اقول الس اف كتير، واقعد بقى احط هنا 3 و4 و5 و6 واللي انا عايزه كله والذي منه. بس دي كده غلط. كل ما بتكتر في else if بتعمل حاجه اسمها f3. والاف 3 دي من كتر الكونديشنز اللي هتبقى هنا ونخش جواها كل شويه عشان نقعد نقرا هل ده، طب لا هل ده، طب لا هل ده، بتهلك في البرفورمانس بتاع الرامات بتاعتك وبتاع الايه الابلكيشن اللي انت بتبنيه. ففي الحاله دي احنا سهلنا على بعض، وجه دور ايه اللوجيك جيتس. ومن الاول ممكن اقول له ايه بقى؟ if الاكس ايكوال واحد، او لا اور اكس ايكوال 4. في الحالة دي انا كده بقول له ايه؟
لو الاكس بتساوي واحد هيقول لي لا غلط ما بتساويش واحد، او بتساوي 4 هيقول لي اه صح بتساوي 4. اذا نفذ اللي جوه هنا، فمش هيروح في هنا حتى لو انا كنت عامل دي كده 2، لان هو بالفعل الشرط الاولاني اتنفذ. الشرط الاولاني ايه؟ اتنفذ. لو كانت بقى فعلا اكس دي بتساوي، وانا هنا حطيت 2، طب لو الاكس دي بقى كانت بتساوي 3، فهيجي يخش هنا اف الاكس ايكوال واحد، لا، او الاكس ايكوال 2، لا، يبقى مش هيجي هنا خالص، وهيخش بقى ساعتها على الالس اف. طب الاكس ايكوال 3، اه ممكن بقى ايه تبقى الاكس مش 3، تبقى ايه طيب يا ربي؟ تبقى مثلا 4. فاجي هنا اقول له ايه؟ and الاكس ايكوال 4. هيجي يقول لي ايه؟ تعالى بقى نعيد تاني كده مع بعض الحته دي. if x ايكوال 1 هقول له لا، او x ايكوال 2 برضه هقول له لا، يبقى ولا ده ولا ده، فمش هيجي هنا. فهروح بعديها على else if هقول له x ايكوال 3 هيقول لي لا. طب عندي هنا معناها x ايكوال 4 اقول له اه. بيقول لي بس هي ما كانتش بتيكوال التلاتة، هنا مش او. فكده الكونديشن كله بقى غلط، عشان هي لازم تكون بترجح الكفتين عند الاند. لكن في حالة الاور مش شرط يا ده يا ده، لكن في حالة الاند لازم الكفتين يبقوا بترو، يبقوا بصح عشان ينفذ اللي جوه. لكن لو واحدة بفولس والتانية بترو، يعني واحدة اتحققت والتانية لأ، ساعتها ولا اكنه شايف ده وهيروح للايرور. انا ممكن بقى هنا برضو اقول له ايه؟ طيب الاكس ايكوال 5، واقول له ايه؟ لا انا عايز هنا الاكس نوت ايكوال 0 مثلا. فهقول له اف هل الاكس تساوي 1 يقول لي لا، او الاكس تساوي 2 هقول له برضو لا، ولا ده ولا ده. يقول لي طب خلاص ده مش معانا. طب هل الاكس لا تساوي الزيرو؟ هي فعلا ما بتساويش الزيرو، فيقول لي خلاص اطبع ده. طيب انا بدي الامثله دي كلها ليه يا شباب؟ عشان اوضح لك ايه هي اللوجيك جيتس وكيفيه استخدامها مع الاف كونديشن. واللوجيك جيت ما ينفعش تتكتب فرادة، يعني دي معناها اور، بس انا باجي اكتبها لازم اكتب دبل منها. الاند نفس الكلام لازم اكتب دبل منها. النوت هي الوحيده اللي بتتكتب فرادة زي ما انت شايف، وبتكتب بعديها ايكوال عشان هي نوت ايكوال، ما ينفعش اكتب نوت وخلاص هيديني ايرور. نوت ايه؟ انا هقول له نوت ايكوال لا تساوي. عمرك عرفت سمعت حاجه اسمها نوت وخلاص كده؟ تمام. احنا تاني سريعا بس وضوحا للموضوع، اند اللي هي معناها طب الاور اللي هي معناها او، وطبعا دي معناها لا اللي هي النوت، مظبوط؟ لا، ودول مش محتاجين ان انا اعرفهم لك، اكبر من اصغر من او تساوي. تمام تمام. بالعقل كده كأنك بتتكلم انجليش او عربي. لو اكس بتساوي 1 غلط او صح، او بتساوي 2 نفذ ده. طب ماشي ده غلط كله، الشرط هنا غلط كله في الناحيتين، فهنا اصبح 0. هقول له اذا لو اكس مش بتساوي 0 فده صحيح، فهينفذ 5. او ممكن اعيد الحتة بتاعت لو لو الاكس equal 0 and
يعني و x equal 5. فهنا لازم الاكس تكون بتساوي 0 وبتساوي 5. برضو ده غلط لان هي بتساوي 5 بس. طب انا عشان احقق الشرط ده وانا عايز احققه في بالك كده احط ايه؟ ان الاكس لازم تكون اكبر من الزيرو وتساوي 5. في الحالة دي هينفذ مين؟ عبد الله هيطبعهولي، هو اللي هيطبعه، عشان الشرطين دول مع بعض الضفتين هنا دول لازم يطلعوا ترو، وفعلا انا كده خليتهم يطلعوا ترو. فاصبح عندي تاني الاف كونديشن هي الطريقة اللي بخلي البرنامج بتاعي بيها ياخد قرارات بناء على المدخلات اللي داخله، وبناء على المدخل ده انا بعمل بلوك كود معين على المدخل اللي هو مدخله. مثلا لو هندي على مثال اكبر شويه، اليوزر نيم والباسورد، مش دي مدخلات العميل بيدخلها لي؟ فهقول له اف اليوزر نيم اللي داخل ايكوال اليوزر نيم اللي جاي من الداتابيز بقى، ان شاء الله لما نخش في الفيديوهات التقيله هنعرف المعلومات دي، قول لي ترو. وساعتها شوف طب لو الباسورد تمام كده، المفروض هنا بقى ساعتها مش هيبقى اور، مش هيبقى هيبقى او سوري مش هيبقى اللي هو اند، يعني لا والباسورد كمان اللي داخل صحيح بيساوي الباسورد في الداتابيز، اذا عدي الراجل ده وخليه يعمل لوجن. ده مثال ادفانسد شويه، بس اهم حاجه خليك في اللي احنا شرحناه عشان تبقى الصوره مبسطه وتفهمها بطريقه مبسطه. مش لازم تفهم المثال الادفانسد ده دلوقتي خالص، ان شاء الله انا برشحه بعدين، بس بمنتهى البساطه الاف كونديشن هي طريقه اتخاذ القرارات عندنا في الكودينج او في البروجرامينج، واللوجيك جيتس والاوبريتورز اللي هم الاكبر من الاصغر منه واللي يساوي مهمين كفهمهم وكاستخدامهم مع الاف كونديشن، عشان ما نعملش تري اوف اف كونديشن عشان بتهلك في البرفورمانس بتاعه الشغل وبتاعه الموبايل ابلكيشن بتاعنا او بتاعه الكودينج عموما ومع الرامات بتاعتنا. اتمنى اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله المره الجايه. فيديو النهارده كده يعتبر خلص يا شباب. حد عنده اي اسئله يسال في الكومنتات او في جروب الواتساب ان شاء الله اللي هنعمله. والسلام عليكم، نشوفكم المره الجايه ان شاء الله.